زين، سؤال صغير. جواب. هاي الولد شنو وضع خطيه؟ من قعد لسه بس يبكي على هاي الصورة. خويا، هذا سالفته سالفه. هذا كان حجي فاسد كلش، دراجات وتفليق، ويعني قلت لك وصل مرحلة وابوه ثلاث جلطات طقته من وراه. يعني صار صوره ابوه. زين، اذا هاي شماله مقطوعة؟ خويا، هاي العام راد يحرق شادر الحسين، ويا ما راد يحرق الشادر جو عليه الناس، وقلت لك فاسد، وطلع بالدراجه طاير، طقته السيارة منها بترويده. وشوف هسه حالته، ابو حالته هسه. يكسر خاطر والله. هسه يلا حسبيه، هسه حسبيه، راح ابوه وانقطعت ايده، يعني ما بغى له شيء هسه يلا. قضية الحسين والله ما يدري. دوريتك.